راه سيل هلاك كاد نغال غار ماس خور مولود ولكن غادي ناثن كل ويس لقديش دوكلاياكيا يتوخصن غادي لهلاك نسكور ندوك تخدم لقديش كايا درا دي تمكان اللقصر غاثرجم غير ثمي وين مخالفا دي الولايه النفقايث خاطر ماشي حاجه القصر كان بيسك نو سوم اون اسوسياسيون كوم دو ولايه دونك نتفا برا ندي نخدم لي كارافان ميديكال غاثودرين صافي با لونطون نخدم ديجا لي كارافان هي نوي مي جايين غردينا نخدم دي كونسلطاسيون ندي نوت جوسكا 1470 consultation de Gouas avec les donc on a fait c'est la 4e caravane normalement qu'on a faite avec Timen Nachin de Gilqadishna. Mais en plus de ça les journées thématiques نضاني نتعدى لي ديبيستاج دادر في الاسم بعد ما سدميا ثاني ميرت مقبل غامد نغالي ولكن غاد مسلايض غا في الشغل كاع نغال غار ماس مسعود يوسف كي نزاد كي نقديش كي تخدم ماشي ديون لقديش مزيان ديون لقديش مقرن لقديش مخالفين امشي هاد كون الصوادم ولكن سدويم لقديش كاع يدرو تسفمرا اوغورن دوكنا لما غالي مزداغ نا كل ويدا نوغورن ما يعني التساويلات غاين يشودنا كغار يوكن تخم لقديش كينون غورن نتسافى غورن نتسافى الطاس وغورن قلقديش النو ونيسا يا مكان قبل شفنا هذا ما سوى ولا كون يديت غورن نتسافى غورن قسما دي فوا الواحد تقيوانتنا نسعو غورن ديداس شو هذه دوبنا ما سوى ودت رانا راه يثيغرينا ودت رانا راه كثيغرينا المعاونه ندير عاونا قلقديش غاكيث ودت رانا راه ثيغرينا نتسافى غورن دانا نضنطنينا كان واحد شويه الواحد يموطا شويه الواحد توني بداك نتساوي الساعه مسلوك لاكن ولا تساوي لا يكفونك وين تخدم هذه لا الخصاص يتيلي الخصاص ديما يتيلي شويه الخصاص ونكفاري ما ناكني مليح مي كاين افيك لي بيان في توريك تعاون لاسوسياسيون لي لابوراتوار يتعاون نكيث نسلحق كومام ندا نتقابل كورنايني نتقابل كيف فنمرت سوسما هذا باش ما وانا كوك نديت ما كاع داسي في السكانه باش ما داسي في السكان مازال فهمت مسا تواتي داميا كن مسلاينا قال ندي دوكلاكا نذا كان من بران تاع تمسات ويذ نتغيوان تيلا تعاون نكون على معناها تمشما يعني معناه نكون ويس دوك لانون من ولا غلق دي شكا الا قتخدم ولا تكون واه تقديم وكنا ديالي وعيون ولا قرا ترزم لا تخدم كان اتواليم داك لوك اللي دعونا راه تيكلت نوك اللي دعونا راه تيكلتني ضا تقيمم الا ديالي اش تخدم ضا كانت الصوضام الساقين تقنعم وكنا تقنعمين بالبرنا كنا عاونين كنيا لاسوسياسيون هي اشاك فوا نتدموندي اما يثغيوانتنا اما الا ولايانا نتدموندي ياسن توجور غيعاونن واشاك فوا مالغري نو هني ترفوزين كني نتعاود اشاك فوا نهضر يدسن نتدموندي ياسن اشاك فوا ونحبسها راه ماشي غعاوننا في كلت كان سنيني باينه نحبس ونتدموندي راه الحق على حسب الاسلاميه تيكت تقصد مثي بوران وثنيها ولي تسالنا لولها الغرون انا عمي ود ترانا راه ورنا نكني اي فشل لاسوسياسيون نكني كنو نسعى راه عند امكان ندير نتنجمع نيموطان نسعى كان ندير ماس ندير رميله غدي فكنا غدي لدينا خميس يعاونا لاسوسياسيون عندي نخدم عندي نتمليل كنيا واحد سيعقال لاسوسياسيون ومن بعد زيموطان وتستحينا كنديرو حنا رغورنا اي غرا هذا الساقي غنضبرن وكنا عاوننا راه يدرا تسوق لنا على ناس لقدي شنو ناضي شو ثني جانا الساقي وكنو ترانا راه عرفت مغرين ثغرينون امديني وزري غير اكزاكتومون يوشو تعاوننا راه مالغري كو زران بلي القديشنا يعني يشغفي موطان اكزاكتومون البيوت نكني زي موطان مي بور لانستون ان شاء الله يا ربي هذا سير الزات ان شاء الله هذا يعني باش هذا غير نسقسي غاينين نعم تورا نكوني باش القديش نتوكليا ازكنا مقران اكيد الناس قال لي تدريمت مي لا داغني اللوكال
أنا إذا المقارنة تنجمع نكوني ثورة صافي عامين كمين الذين القصر ونسعى للمقارنة ونسعى للوكال عندنا نخدم المقارنة نخدم إي بورتون عندنا إلا لي لابوراتوار نبغى نعاون ناخذ ساكنين مجايين ناخذ ساكن لي زيدوكاتور ناخذ ساكن كويس وإذا كان نصحني موطن عندها تنجمع ناكل ناس نخدم لا بيبليوتيك نسن نخدم هذا تنجمع عندنا دا خامنسن عند أنا إذا مام يديوسا أغنينا أيت من قلات يخدمن اللي ندير قرمطان يخدمن ان كالا دو شاريتي تدريم تدي شنو ديالي لاسوسياسيون باش نخدم خاميه مالوروزمون نواياس باللي دين القصر غادي فتنا خام باش نقوم جوستومون دون سو سونس اثن تدريم سني تقيم نكوني خامنين ولا شي دونك سي سو سون دونك جو بروفيت سيت اوكازيون باش سيني يعطيك الصحه ميرسي بوكو دارني تجميلتي تمنقلات تخميم توجور في موطن عطيك الصحه تاعين ربي دونك ترى كل البروبليم نو سي اللوكال لو كان نسعوا تورا اللوكال دينا القصر ان شاء الله الطاس الحوايج نخدم باسكو قلعتي ديجا الطاسين خدمتو السنيه اون دور دو لا سونسيبيليزاسيون دو لانفورماسيون يدنتك يوموتين رانو نتساويثن مام على برا كي دينا ماس مسعوديه يوسف نتساويثن مام على روندوني باش نحوسن كسنفولا ونسن باش ردون فوطار اني ذا يعني نخدم ذا انا نبغى نجمع ذا نخدم مثلا لا ميوزيك نديس نتساوي هكا لي شونتور قلعت ثورا مام قرمطانيه نخدم طهاره باسكو نكون النوم توجور اون بليس القشي لقياشتنا نتساوي نخدم مثلا الواش والطهاره ومن بعد ديك 27 يوم نخدم مثلا نقالا ندير نعرض كيف ويت كسنا كيف فولا ونسن ثاني مرة يعني نقدر شكل تخدم ماشي اذا كان يشدن غير ويدا يسعنا لكن السكر خاطر وإذا كيسعى تسعى مزيادة غف أمام طهارنا يلي يتسمع ذراو وإذا لي زاديرون لي زاديرون يسعى ديجا يسون اديرون على لاسوسياسيون مثلا لي كولوني دو فاكونس دي سيتي ريزكولير وإذا كاين نتسدم اراش 8 على 14 سنه مي يسفون يسعون الديابيت يفو سي دي ديابيتيك اون بو با بروندر اوتر شوز دونك نساوي سن نساعدين دينا 15 دان اللي ندي باغ اكزومبل الخدميت الواحد لاسوسياسيون لي ديابيتيك وقبو سنرا تجميل ساعتين الصحه تاع النوني ان شاء الله هاسوا سيداني انا نقيم توجور اونسومبل نخدم توجور اونسومبل هذا ما سدنا غير تفاصيل غير كذا اكثر دقوين يعني حريشه كذا نتزمرت نعتزمرت بومدان دقوقنا رمضان ودي يساعد له لك سكر Voilà. Donc, qui a assimilé des nérises que les les repas, il faut que 3 repas, il faut surtout que le temps كان صيف surtout نكون ترى 11 نقيم 16 17 شويه عون 6 toute la journée surtout que الوقت يلحموا الى قيون هذه 16 ومن ذجيت دونك امان جو بريفير امان سي لا ميور بواسون خير لي بواسون غازوز ناتن مي اي بي سورتو عباد مقرانن العباد مقرانن لي فيو وتحسونا راه مليح يمنسن باللي فوذن غاس الجسد حوايج جمال من تمشي تحساره دونك سي بور سا ادفكر النصيحه مقرانيه او فانا ربي كل 4 ساعات عينات سونامان ما يلودي ورا الخبر وين يتعيش نديدس الا قاد ديس مكتاي الا قاد ديس مكتاي سيتاك اشاك فوا سيتاك امان دونك وي سورتو جانسيت سور سا هاد الهضره ضاعني في يطس باسكو البات ما القيمه نتسهر بزاف لقيت ونجانا راه et puis la journée direct à الخدمه دونك واغيت طراك نسكر دونك جينيرالمون يتسكر الفقاعات يتسكر سي بور سا قرمطان نتنزر بلي الغاشيه كي تنشعن فقعن تناغن دونك ما نزرايوني فقاس نقار واقيلا ثاني زوم اما كن قرمطان اللي كان فقعات نتا خاطيه سي لو مونك دو سوماي سي سورتو ذات التصنيع الوحي سورتو ما ديتش طراك نسكر العشاء دونك هو فانا ربي ونادي جان هادي جان دعنا كني قوم هادي تسكني قوم يفو با كي ليكزاجير الماكله يفو فاريي واش تقرا باسكو سبيغاز دينير باللي غان ديابيتيك مثلا الى ان بلا سبيسيال ان ريجيم سبيسيال ساخاتي زمر هادي تشايني يبغى مي il faut تشكني اكني ديوي الحال il faut pas que j'exagère il faut pas par exemple هاد مرتبط نكون تورا مولاش الخبز والماكله نخوص ها دونك هاد مرتبط تيواس مثلا جو برون اون باغيت بار جور دونك كان اذا غتبطوا على 3 كل انا كاع تشغان تيار دونك مي بوركوا جو في اكزاجيري دونك درنو غادي غوال زي اذا ميدو درا كاي الخبز او فانا ربي غادي تشغيون اين راديتش
ودي تسغى باش تيطير باسكو ديجا قلع سمانه ثمن زوث رمضان شحال الرزاق نتاف لي بوبال هو فانا ربي يفون فار اتونسيون ادنا اين لا نش فو با تبذير د الحرام ودي ورا ان نكزاجيري الحوايج جايين تنمرت مس ارمين ناصر تفصيل اكثر انا غنعدي غير مشي الا قديلي غيوكن وين يسعنا ثلاث الهلاك السكر مشي لا غيوكن دي السحبه غا في زمرتينس وتيصطف على الهلاكيه لا تورا لي كونسايي تفكر كاين وذا يسعى وذا كيسعى السكر مي وذا كيسعى على داغ السكر سي لا ميم شوز ستادير تورا وين يسعى على السكر هذيك باسكو ما الا يحضر على مانيس هذيك داغني ثلاثه غير كراين وتشتغل كن في فريد اي بي داغني فو با جيكزاجير لي سيكوريتي ماشي مسعي على لك السكر سا فو دير جو بون بيرميت هاد تشغطاس نزلا بيات نعطاس نقلب اللوز نعطاس نتمر نعطاس نتزيداني نايو لي غاتون ايون جينيرال اي سورتو ما قرمطان تحريك راه لا ماجوريتي تحريك نرا هناك دين الكرينيوت كمادي دنا الميز صحورنا وليدا كرينيوتي انت كرينيوتي نت كرينيوتكني اون دور لي سفر ناينين الماكله عندي ترى ولا كويت زياده تشيين المشكله كويت بنادم دونك وي غيني تسراك زياده ني الكرينيوتاجني غادي تروحوا نخدم سيس خدمت تسنت كعبوت جينيرالمون سي بور سا ديجا مون تحريك راه بلوس لا غرينيوتيني دونك تافت جينيرالمون عبوتيس يسعى اون اوبيزيتي ابدومينال سا فو دير عبوتيس تشور تسمت سني غير الزات تيني توغال السكر دونك يزمر هاد يوغال هادي يسعوا لهلاك السكر بار لا سويت تيني هادي توغال السكر يزمر هادي يسعوا لهلاك السكر. Donc c'est pour éviter justement c'est pour éviter justement l'obésité de la tension, le problème glycémique donc la tension et surtout la maladie du siècle, la maladie le cholestérol. الكوليسترول تفتسي تاليا الكوليسترول قدامنيس عندها يزمر بار لا سويت هذه يسعوا لي بروبليم داتيرون ولا ذلك كذا الناس يلاقيو هذه حذر مقبل ما تطف خاطر ما تطفى ذيني قوارني ولكن ديو غال غالي طاي سمكتنا غالي حاله باش نتصاو ترى الحاله غاي جوستومون يفو كادي السنه غنمشي على هذا الشهر يفو كاد الشهر الوقت يفو جيفيت جوستومون الجرينيوتاج يفو كاد خدمه ان بو دو سبور تورا السبور حاول الطاسي يخدم من قرمطان هي ما دي تروحوا يقم دي كروز ساعه دي دنا دي روح هذه تزال لا سي موفي جو بريفير وين يبغى السبور العالي مي قرمطاني ويا وفانا ربا دي سنقسيه ونشيط من شام الفطار اي بوي غاسا تيخدم السبور الا قا تيخدم سنه سوايع عطري الفطور هذا ما السؤال فيك كي تسمع وليك ما غتفكر هاد النصايح كاس توزل كان غلويض غيسعى لها كي الكوليسترول نمشي يلاقي ولكن لازم ناس دول رمضان نعقوا لقينا رمضان عندي لا قادو زومن عندي لا قال هذا غنادو زومن واذا كني زمرنا هذا زومن ميدا شو هذا حذر ما نسن الماكله مثلا كني نقار ديجا القار غير كان لي سيكوريتي دي ورا تكزاجيري ما ماكسوم يفو با اكزاجيري اين تحاول تاكويت ديريت اين تحاول تاكويت ديريت دونك يفوك الخدمه فاريير الماكله نينو يفو با تتراكن دائما اكسوم par exemple. Ça c'est très mauvais. Action مني تاكن justement الحوايج جاي الكوليسترول il faut varier. الشغال سيكسون اسكا par exemple الشغال يزيد اسكا تشاملات ومن بعد الحوت ومن بعد peut-être je peux rester sans viande. Je suis pas obligatoirement الشغال كاين لي viande. Donc il faut que je varie mais non la quantité il faut pas que j'exagère. مرتا مسافه نغالي ولكن ديتا كرا غتفكر دوك النصايح ستوزل غفينكم الى غادي يسدو مذال سو متى غادي يسدو ثالثه كيا بقولنا نظم بصح نغالي هاد غير مسا تواتي داميا كي اللي ديمسلاي مس خرخور مولود يغالي دا غار وسعدي ضرب كي ديسي لها غور ولو سعدي ضرب دي ساعه هذاك كيا السكر سدو كلانو بغي غير دينير كان لاني موطن يزغن كثامي وين وزميرنا راه روحنا غطبيب عندنا تروحوا نكنيس لاسوسياسيون نخدم مثلا الديبيستاج نروح شحال نتوزرين نروح ثوزرين بعدنت نروح كارات نروح غويمون نروح غثعمر نروحوا كارثوزرينايين نخدم مثلا الديبيستاج عندنا شاك فوا نخدم الديبيستاج لان العباد وعلمنا وزرينا بليه الكن هلاك جيت في الابتداء ثم كني انت في سيد مارسنا على الديبيستاج انت في ثنيد بليه الكن ثنمرت
هاد غير مس الوقت هذا يكفى وكان كان عطيك نصايح هذا ستوزل فهمتي لاقي وكن امذن هذه سدو ثالثه كير رمضان نقول لك رمضان كنا تصادفنا على الهلالكات وكن هاتو ويساعوا يرا غوبلان او ندير تزمرتينس من بعد مرايا شفت نصايحكم مس زمرات في كاسومات ولا غادي توالي دونك اون جينيرال كاين دي ريزغولير دونك الماكله يفويو نادي السينما كهذيك هذا غني عند السبور الى قيو نادي تحريك هذه دوش وتروح وما سي تو مدني ريزغولير دي سنقش تروح بارابور على الفطار مي كوميم السبور توجور العالي تيكلي توجور الفطار العالي يا با بروبليم في سيت ومان الى قادي سطاس ومان يفو يسيي ذا غني وكاع تعرف في الميدان خاصو لا يسعى لنا اون جينيرال مي سورتو اذا كيسعى تاع السكر الى توجور تساوين الحاجه يسعى سكري الجبن سن ما زومنا ما يلي ناسو مجاجد سنه زومات الى قد تساوين ديال سن سكر اون كا يحساس ليبوغليسيمي باسكو ويد كراوين يسعى تاع السكر يفوك هذه السين لي سين ما دي طرنا غادي لي سكر باسكو دي ورقه سويس على لاباري نيغوش على دي قيس ما الا حس باغ اكزومبل شفيتي ديال ما الا تولي فلو ما ترقيقير ما الا ستادير الا قاد وين تديستيني ديبوغليسيمي الا قاديتش الحاجه الى السكر اللي يسعى السكر الا قد غنغافي مدانين ولكن حذرا الماكله نسن الا قرا ديالي الماكله غفتيكلت نو الا قرا ولكن تشنو كاين يدي تسرسل الوقت لما لا يدن الا قد يلي هذا خدمنا النظام الماكله نسن ولكن ديك لا راس المضارات باسكو نقول لك شهر شهر الرحمه شهر دياوين ان شاء الله دياوين الصحه كتي موطن مي قرغاص داني شهر زيدان باسكو بزاف شيطان تزيدانين جات تزيدانين دونك يفو ايفيتي تزيدانين بزاف دايرين تداغني سا بو دوني كي ديت لي الكوليسترول زعما ديك السكر زعما ديك الطاس الا قاعد كنا دي صحبي بالي مانيس ميم لوبيزيتي ميم التجيت هناك بزاف داغني سي تاع لوريجين نتاع الطاس الوطنات سورتو الوطن هو الوحيد لا هاي يلي ون يلا مداني لا قد يدوس النظام يقلقن ولا قرات هذه اللي كان اكزاكت سي بور سا جوستومون داغن العالي يخدم لي زاناليز نين سا شاك فوا باسكو قلقت ولا نكوني لاسوسياسيون كانت تفاكني درنا مسا داميا نتفاغ ثودرين اني اذا انسان نتقيس السكور لا تونسيون زاليتن تكاسنا كي لي كونسايير اني اذا نتسافطاس العباد يسعان اتان السكور من هنا علمنا راه C'est ça, c'est très important. C'est-à-dire il faut essayer de ramener cette tranche de malades pour essayer de les orienter, pour essayer de les traiter, pour éviter justement les complications du diabète Z. L'hémodialyse pour le rein, la cécité pour les yeux, l'handicapé, pour éviter justement de s'en وقعت في ثاني مرة غنمت قبل من العرضنا مس خرخور مول انتذا مرايا اماثون الدكلاقي ثاني مرة داغن ولا كشي مس مسعودي يوسف دا قال الدكلاقي غارت ما داغن مس تواتي داميات ثاني تسكل فن استدريب تسدو الدكلاقي ثاني مرة كستسدمت قبل من العرضنا ثاني مرة داغن غارت توصل كو يعرف كام ممكن السلام ولا كودي قارزل ديال قديش يتخدم ودا تولي انت قرب حريش مسي لتساعتي سنه جاي ولا هنا وقت في صحه الفضاء